معايا الطريق هذه كدير من راس الماء لافران direct، اللي بغى يمشي لافران ولا الطريق يلاه كيصلحوها جديده. هاد الطريق هذه كتوصلك حتى لافران، تطلع من الضوحه ديال الزيتون، كتطلع لراس الماء، من راس الماء لافران direct. الطريق يلاه كيصلحوها، اللي بغى ما يدوش على الزحام في مرجان ولا بعد مره حدا مرجان ولا في الطيب يكون الزحام، تجي بحالك من هنا، طلع دغيا قريبه. انت يلاه كيصلحوها، غترجع مزيانه. هذه الطريق الا بغيتي تمشي لافران، هذه طريق قريبه، افران مزار، ها مزار من هنا قريبه، طلع لافران ولا مزار، ما كاين لا زحام لا والو. هذه حاجه زوينه بعدا داروها. وزاد الطريق ما يعني ما خاويه، ما فيهاش زحام بزاف. يلاه كيصلحوها الطريق هذه، يلاه كيصلحوها، غتصلح ترجع مزيان ان شاء الله. تمشي لعين الشقاق، تمشي لعين الشقاق وغتطلع مزال، من مزال انت في افران. ولا بغيتي مثلا تمشي تبدل الاتجاه، تمشي بحال غادي للحاجب، الطريق ديال الحاجب، وتطلع لافران direct، طلع في صحراء الغابه وغتطلع لافران direct. هذه مزيانه، دابا كيصلحوا فيها. ها انتم داكشي راه غادي مزيان. طريق قديمه كانت ولكن ما كانتش مصلوحه، دابا غيصلحوها ترجع مزيانه. دابا ترجع بحال شكل ديال l'autoroute، يعني وحده غادي وحده غتجيب. انت اللي بغى يمشي ما يوقعش فيها الزحام، لا كانت بحال شكل ديال l'autoroute مزيانه كانت، ولكن كانت ضيقه بزاف، فيا الله كيصلحوا فيها.